سلام خياتي، صحة فطوركم. جيت وجبت لكم وصفة كما عودتكم، وصفة بزاف بزاف هبال وعن بالي بلي راح تعجبكم. جبت لكم واحد الكغاطه تاع شاورما تستاهل تجربوها، بنه فوق بنه بنه. نبداو الطريقة على بركة الله. عندنا هنايا عندنا صدر تاع الدجاج قطعته على شكل قطعه تاع شاورما كيما راكم تشوفوا. انا درت نص تاع صدر تاع الدجاج ولا صدر تاع الدجاج complet، شوفوا نتوما واش la quantité اللي عندكم. ودرت مغرف تاع yaourt nature، درت الكمون، كاع ندير كمية واحدة. درت الكمون، درت الفلفل العكري، درت الفلفل، درت الزنجبيل، درت شوية تاع كركم، درت الملح، ودرت خلطه الدجاج وراس الحانوت. كامل نديرهم بكمية واحدة. شوفوا هاد الشاورما، عن بالي بلي mais انا بزاف كي نخدمها في الدار تجيني بزاف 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 بنينه. وهذه الخلطة اعتمدوها وشوفوا le goût كيفاش حيخرج عليكم. bon نتوما في التوابل ديروا كامل la quantité كامل كيف كيف. après نروح نديرو، درت انايا 3 فصوص تاع الثوم. اذا كانت عندكم بودر ديروه، انا ما كاش متوفر عندي. اذا نتوما كان متوفر عندكم ديروه، راح يطلع بنه على بنه. ومن بعد ديري 3 مغارف كبار تاع الزيت. قلت لكم واحد الكغاطه راح تجيكم الهبل تاع الدنيا، بزاف ما تشد لكمش الوقت وخفيفة au même temps. ومن بعد هنايا درت هكا عصره تاع قارص كيما راكم تشوفوا. كيما هنايا ودرت كامل. انا درتهم، اذا كنتم نتوما مسحقينهم، اذا كنتم محتاجينها تقدروا ديروها واحد 10 دقائق ولا وطيبوها. انا درتها مده واحد نص ساعة هكذا، قريب ساعة، ولا تقدروا ديروها الصباح وتخلوها تحطوها في الفريجيدير وتخلوها ترتاح. هي كل ما ترتاح كل ما يجي le goût بزاف بزاف هبال. نخلط كامل المكونات مع بعضهم bien comme il faut كيما، وما يشد لكمش كامل هذه الكاطه، ما تاخذ لكمش كامل الوقت. وهم شي حكولي على البنه، يا سلام يا سلام. ومن بعد هنايا خلطتها très très bien وحطيتها في الفريجيدير باش تبرد لي. ومن بعد لهنايا درت حبه بصله مسكرفجه، لهنايا درت لها شوية تاع الزيت وخليتها تتقلى لي. bon البنات لهنايا كي تتقلى تتبان، ما تخلوهاش حتى طيب كامل، تتبان لكم غير شوية. حطوا الخلطة ديالنا تاع الشاورما، حطوها معاها. من بعدها خليتها تقلات لي شوية. ومن بعد درت لها كاس تاع ماء هكاك دافي وخليتها تطيب معاها، كلش طايب. ومن بعد لهنايا كنت طفيت عليها، ما تخلوهاش تنشف لكم كامل باش نحتاجو هذيك la sauce اللي تبقى لكم من الشاورما. ومن بعد هنا نحيتها كامل كيما راكم تشوفوا باش نخلي غير هذيك la sauce. ومن بعد هذيك la sauce واش درت لها؟ درت لها 2 مغارف تاع فرينه كيما راكم تشوفوا، وحكمت هكا خلطتها مليح مليح. ومن بعد درت لها fromage liquide، انا هنايا خلطوها مليح مليح وديروا لها fromage liquide و liquide ولا اللي يكون عندكم، ولا fromage carré ولا هاك تاع des morceaux. انا كان عندي متوفر عندي liquide، هي درتو. ومن بعد ديروا لها كاس، وانا درت كاس ونص تاع الحليب. انتي لا حبيتو تمدوا بزاف هذيك la sauce هذيك بزاف حبيتوها، تقدروا ديروا 2 كيسان تاع حليب دافي. انا قلت لكم درت كاس ونص. ومن بعد بقاي هكا تخلطي مليح مليح حتى تغلي وتشديها، تشوفوها هكا liquide تاعها كيما راكم تشوفوا. من بعد كي كملت كامل رميت عليها الماء، كي طفيت عليها رميت المعدنوس، ودرت شوية تاع خلطه الدجاج. تقدروا ديروا خلطه، درت توابل تاع الدجاج، تقدروا ديروا نتوما تتبيله تاع الجبنة، انا كواش كان متوفر عندي، وتقدروا تخلوها هكاك parce que la sauce كنا درنا فيها توابل من قبل وتجي بنينه. هذا مكان هنا خلطتها كامل مليح مليح كيما راني نوريكم القوام تاعو كيفاش راح يجي. هذه la sauce تجي ثقيلة ماشي تجي خفيفة، وتجي بزاف هايلة وبنينه، اهم شيء البنه. ومن بعد هنا قلت لهم مش حتشدكم والو، انا كنت هنايا قليت البطاطا وقطعتها en petits dés، قليتها كامل تما كانت واجدة غير باش نبريباريها. لهنايا كنت نقول لكم درت هنا خلطه الدجاج، هنا اللي كنت نهضر لكم عليها. قلت لكم كنت قليت البطاطا وقطعتها en petits dés وشعلت ال four تاعي. هنا كنت نوريكم الخلطة كيفاش تجي. هنا حطيت plat تاعي، تقدروا ديروا plat مدور ولا ديروا plat كيما تاعي هكا. ندير كمية قليله من تحت هكا، ندير couche تاع la sauce من تحت، ومن بعدها نحط les frites اللي كنت قليتهم d'avance، وشعلوا الفرن يكون سخون مسبقا. هذا ما كان. ومن بعدها نحط couche تاع بطاطا، ومن بعدها نحط الشاورما هذيك اللي كنت وجدتها كامل كيما راكم تشوفوا، نوزعها كامل، هي ال couche ال deuxième. ومن بعد نحط هذيك la sauce. Bon البنات اللي يحبها مشربه بزاف وتجي بنينه يقدر دير غير ديرها كامل، انا درتها كامل parce que بنتها بنه روعه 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 روعه، على بالي بلي حتى نال اعجابكم. واللي ما تحبش بزاف تقدر دير غير شوية ما تكثرش. انا قلت لكم درتها كامل وجاتني مشربه الله الله. هذا ما كان. نوزعها كامل على الكامل، على البطاطا كامل بهذه الطريقة. ومن بعد ندير الفرماج. ومن بعد هنايا ندير ال fromage râpé تاعي، شيدار ولا يكون عندكم متنوع بزاف بزاف، راح تجيكم هذه الكراطه بزاف بنينه وما تشدلكمش كامل الوقت، وهي ماشي البنه. حكوا لي البنه parce que حنا كامل نتعبوا في رمضان وكامل باش نلحقوا لهذيك البنه اللي تعجبهم وما يقدروش كامل يستغناو عليها. ومن بعدها حطيت كامل هذاك الفرماج، حطيت المعدنوس كامل وزعته بهذه الطريقة. ونحطها في الفوق. هي bon كلش راه طايب، نشعل عليه من فوق شوية من باش تذوب الكريمة. وهذه شهيتكم في الجنة. هاي من بعد ما حطيتها كانت وجدت لي، راني صورتها لكم وتجي مشربة الله الله. هذه هي، دوكا نقطعها ونوريها لكم تشوفوها كيفاش جات. شوفوا هذاك الكعمه كيفاش جات، الله الله على ديك البنه. شهيتكم في الجنة خياتي، ان شاء الله تنال اعجابكم وصفه تاع اليوم. ما عليكم غير ديروا لي j'aime و commentaire، واللي ماهوش abonné نقول لك ابونيني الى باش ندير لكم فيديو اخر ووصفه جديدة. سلام.